احنا فترة المنطقة الآن بيها وكنا يمكن احنا عندنا الحمقى وسلاق الخباز. ماكو غير هذه. الحمقى لعبة دور عندنا. الله الله. الغداء حمقى والعشاء حمقى. والعشاء خباز. وعندنا جيراننا ابو معمر، عندنا جيراننا قوم المضحي، هم اخواننا وناس غانمين هم. نعم ايوه. يروح واحد من ولاده صغار يروح يجيب الصبح خاثرات من عندهم. اي زين. والغداء حمقى والعشاء حمقى وخاثر. بركة. والله باتريات بس صرنا طيبين. يا بس باتريات. طيبين. وين طيبين؟ بس طيبين. طيبين ايوه. اي والله. بس فصار المامر اقول ممسي. ممسي دليلي بلا هموم ومضحي. ممسي دليلي بلا هموم ومضحي، وعمري نذرت للعراق ومضحي. والله والنعم. لو ما الحمد وخاثرات المضحي ما كان ظل من عيلته حد يذكر. والله راحوا كلهم. ايه. يرد يجاوبني ابو اسيل محمد الهزاع، تحياتنا له. ابو اسيل ساكن خدعان فوق بالجزيره. هم بالجزيره. فيقول لي يا ابو الخديده الورقتين الحمقى. جنة ليالي جاسيات وحمقى. جاسياتي والله. حمقاء. نعم. يا ابو الخديده الورقتين الحمقى جنة ليالي جاسيات وحمقى. ان كان عندكم بالشبالي حمقى خدعان شلحه وما نبت عش بالبر. شلحه. ان كان عندكم بالشبال الحمقى خدعان شلحه وما نبت عش بالبر. الله. جاوبت وقلت له يا ابو الخديده الورد الاشوحنا. اشوح. ايه. يا ابو الخديده الورد الاشوحنا طالت تراهب الركض اشواحنا. قياسا الخدعان لا اشوحنا جنيبر الحمقى الاسلاق موفر. موفر ما شاء الله. شلون وجبة. يرد ابو احمد رمضان على سليمان، تحياتنا. تحياتنا لابو احمد. يقول يا ابو الخديده الورد الخبازه بين الليالي من الزغر. خباز. يا ابو الخديده الورد الخبازه بين الليالي من الزغر خبازه، والله لوم الحمقى والخبازه لا كان ربعك بالبراري تنشر. يرد خاننا ابو نجوى ايضا يكتب شعر، تحياتنا لابو نجوى. يقول القلب هوية صادرة وباجله. اكو لوباج. القلب هوية صادرة وباجله، ومن عمره ما ظن شي بعد باجله. باقي له. لا تنسى دور الغالية الباجله، ويا الحمقى ظلت شامخة تبختر. الله عافية همزه. لا مارق الله بالنواهل.